اتفضل يا استاذ ميم. هو الجدع اللي بتاع مساء الخير، هو الجدع بتاع نيوزيلندا دوت مش مكسوف بياكل من اكلهم لا، هو اللي مكسوف اللي ياكل الهه، مش اللي ياكل من اكلهم، فاهمني؟ انت بتروح تاكل الهك، انت مش بتبقى مكسوف وانت بتعبده وبتاكله في نفس الوقت يا استاذ ميمو؟ مش محمد بتبقى حاسس بحرج وانت بتاكله وبتعبده في نفس الوقت؟ يعني تروح تعبده، خلصت هبقى اكل بقى وتقعد تاكله، مش بتبقى مكسوف لما بتعمل الحركه دي؟ انتوا مش مكسوفين يا جدعان؟ لو بتشرب دمه، ده انت مصاص دماء يا ولد، عيب، ده انت مصاص دماء. انت بتروح، اصل خلي بالك انت بتمص برضه، لا مؤاخذه بتمص دم الهك، يعني ليه بقى؟ لان هو بيحط لك المستير وانت بتعمل كده. اي نعم، لازم المعلقه تبقى جوه لا مؤاخذه بقك، لان ما ينفعش طبعا انت تمص كده من الهواء. ليه؟ لان ممكن لا قدر الله او لا قدر الالهه نقطه من الاله تقع هنا ولا هنا تبقى ازمه، فالرب يباركك. لازم تبقى المعلقه لا مؤاخذه جوه بقك، المستير ده لازم يبقى في بقك. المشكله المسيحي ممكن يكون قاعد بيتكلم عنه، نقول له المعلقه يتحط فيها دم الله وانت بتاكله، يقول لك انت جاهل، انت بتقول عليها معلقه، ده مستير مش معلقه. ما هو المستير معلقه، يعني ما هي معلقه. انتوا متخيلين؟ يعني احنا بنقول انت بتشرب الله، فهو يقول لك ده ما اسموش معلقه، ده اسمه مستير. متخيلين؟ يلا ربنا يهدينا ويهديهم ويعبدوا اله واحد بدل الثلاث اله اللي بيعبدوهم.